الكاف تعلن عن عقوبات وان اليوم وقت الحساب. تران تران. الجزائريين اللي خرجتوا فرحناكم شوية ونشطتوا في الشوارع وكذا، صافي الان يلا البكاء والعويل، رجعوا للعادة ديالكم. ارانا سيدي واخا. جميع المنتخبات اللي تقصاو، جنوب افريقيا، الكوت ديفوار، كاميرون، منتخبات كبيرة سحبوا بهدوء، جايين تيشطحوا، مشاو تيشطحوا. الا هاد الهجيج هادو جايين، قلت لك حازنين بحال جايين العزو، مشاو هكاك داروا الفوضى. بعض الجماهير، ما تنعممش، هاد ما تنعممش، تنقولها باش ما ديروش تقليد، اما راه بان كاع كلشي برا وحده مدقوقه فيهم كنسك عليه. مصيبة كاع عليه. واحد حصلو شافر الكورة على خاطرو، تاكو صحابو ما كاين كاميرات، صحابو في الزريبه. واحد الصحفي عندهم تيشد هو المركوب، تمشي وتا تكنوبوليس ولا مع l'autoroute، تخلي الرباط كاملة، تمشي بقى البحر، عاد تيجي ودير التغطيه. حتى درتينا التعريق يعني على الله عليك. جاد لابوبو تاكو بغى يدير فيها مضحك، قال لك بلت في ال terrain حاشاكم. دابا عاد عرفتوا علاش بال، باقي صغير كبر، تا خصنا نفرشوا ليه ديك المانطا ديال النمر. هذاك النمر تا الله يسمح لنا منه على الرقابون. والله اخويا يجيبوا حداك شعيب تتغرق، والله تتولي تدرعي بيديك ورجليك. نقولوا هذا حقه بغى يضحك، واخا هذاك ماشي ضحك. ها هو هذا حاسلو تيبول، قلت لك en direct. واش ما عندكمش طويطاش في بلادكم؟ ها هو تيبول على خاطر تشوفيه تقولي دري نعزو من وسط الدراري، غا هو وجاب لحية بلحيه فرق مراودو على خاطر وقاس تيبول. هذا صحفي جزائري ضرب صحفي مغربي، وناض صحفي مغربي وسمح له، قالوا انا غنسمح ليك وكذا. دابا راه هذا التساهل هما قلت لك راه كيشوفوه دل، كيشوفوه خوف. وهاد اللقطة دايرة ال buzz في les pages عندهم. شوف صحفي جزائري راجل وسط بلاده مضارب، وراه لقى زعام وزرق رجليه اللي تيضرب في الزعام، عرفوه خوف، خرجوا به الراس. وناضوا هذو كملوها وجملوها، تيقطعوا في الفلوس على خاطرهم في ال terrain، شي كيعاقب عليه القانون وخصهم يتعاقبوا. ها هو قبيل حيتو تيقطع. ها خويا ديك اللي قطعتيها تخدم عليه عامين، تخدم عليه عامين في الجزائر وما تصاوريهاش. هادشي خصو يتعاقب، صافي كفانا من داك التساهل. خاوه خاوه ويلي اتاي لا لي فتنة، سكتو سكتو سكتو. وزيدك ثاني هاد اللقطة، شوف لي مول الصفر، شوف لي حدا جيبو، شوف تما غيخول لي هذاك ال walkie-talkie. هادو راه ماشي خاصك تسد عليهم الحدود. تبون الله يرحم لك الوالدين حيت سديتي الحدود، احسن قرار صحيح درتيه في حياتك، وقعد تهنينا من هاد الهماجات. لا جينا نوريكم لقطات اخرين، الفيديو راه غيولي فيه نص ساعة ما نساليوش. يعني هادو الهدف ديالهم هما يخربوا النسخة اللي تنظمات المغرب، حسدونا، شافوا كلشي كيدوي عليها مزيان، النسخة اوروبية، شتا التيرانات، داكشي شتا كتشب، داكشي زوين، ما حملوناش، بغاو يديروا اي حاجة. والواعره كيفاش خسرونا، تيقول لك الماطاش مبيوع. ربي لما شوف لك الاحصائيات ديال الماطاش، لا كان شي واحد مبيوع راه هما نتوما. zéro تسديده على المرمى وقال لك مبيوعين. بغا يدرقوا الفشل ديالهم، لقاو ديك السبه باش يضحكوا على الشعب ديالهم. الماطاش مبيوع، لقجع لقجع لقجع، دروك تقاجي. ها كيفاش كيتخيلوا هما البيوت تماركاو بحال هكا. ها القجع ماركا الاول وتهز على خاطرو، ها ماركا الثاني وسرح لك الكور الاخر. وهذاك اللي قال لك يلعبوا مع لوغالو نسيبورتي لوغالو، ها هي نيجيريا لعبت البارح مع والو. شدك وسيمين ونقز نقزين وضرب الكره ضربين وماركا بيتين. نعم سيدي براخ. ياك نتوما تتقلبوا على السبه باش تدرقوا الفشل ديالكم، زيد كتسبح حنا نعاونوكم. يلا غنبحي. ها هي ال panneau ديال اتصالات المغرب قبل ما يبدا الكاس، جابت اربعة المنتخبات اللي غيتاهلوا النصف قد قد. يلا نوض.